30,000 الخاطر الله. هاي السمكة سعرها 30,000. قوزي السمك، المطعم مفتوح من ساعة 11 لساعة 2 بالليل. أكلتها هنا وحبيت أخذها للبيت. كل هذا ب30,000. تمام. أبو جنة هم ما موجود هنا. خلينا ناخذ هاي السمكة ونجربها بالبيت إن شاء الله. الحمد لله، الحمد لله والشكر. أبو جنة اليوم ما هنا. اليوم ابو جنة ما هنا وراح العب لعبتي. وشنو ابو جنه؟ انت شغلت هذا قبلي، يوميتك 5 ملايين. والمشكلة وين؟ ابوه والده موصي، قايل عمر يجي هنا لا تقصرون وياه. والله وتعلمنا الطريقه. ابو جنه، حرام اذا بعد اطبخ بالبيت. انت ما موجود هنا، 5 ملايين يوميتك، نخلي من الخمسة 30,000. ماكو، ما هو لازم. وهاي سعرها 30,000. المطعم مفتح من الساعة 11 لساعة 2 بالليل وتوصيل مجاني. الحلو البي شباب، شوفوا قبل لا اسلمه، الحلو البي لونه احمر وبرتقالي. 30,000 راح. يمشي قبل لا يجي ابو جنة يا معود، قبل لا يجي. 30,000 الخاطر الله، 30,000. دقيقة دقيقة. آمنا بالله عاد تجي تاكل هنا على عيني وراسي انت وهذا الطفل علاوي الله يحفظه. بس والباحة دقيقة جاي ده لي فهمك، سنة بس لا ده فهمك. تفهمني، صار بس بيها ده نقل فهمك. سمك على البيت. بس ده فهمك. هاي السمكة. 30,000. هاي السمكة كناين كلش طيبة، اريد اخذها على البيت. هاي 30 30، مرت الاخوات تجي تدز 30 ونحن ندز فيها على أخي، البيت. توصيل مجاني. انت ابوك موصي، قايل عمر يجي هنا ياخذ. 30,000. ماكو. مرت الاخ من يجي ممنوع تطوف باب المطعم، تجي السلام عليكم بالسلام. موتتني وتعلمت الطريق على البيت. المرة تنقل سمك الخاطر الله. ايش عندي يعني؟ ايش عندي الخاطر الله؟ لا حول ولا قوة الا بالله.